كان قادر يمد اقتراحات اخرى. انا ولكن هذه الحلول تاع ال copier-coller. لا لا لا، et justement, non non non، هي كاينه حاجه هما قادرين يديروها، هو كان قادر يعاون، صح، le FCE il peut aider l'agriculture، بصح en aval هما راهم في القطاع الصناعي، كان قادر هو يدير، يعني il propose يعني la réalisation des unités de transformation par exemple. هاو العام اللي فات البطاطا في واد سوف ما تلاحت، يعني des tonnes تلاحت في المزابل. لو كان الاخر تاع transformation، فهمتني، ما تلاحش. شوف، نعطيك حاجه جديده، هذه تاع الطماطم في قالمه، على بالك كاين chaîne، يعني الطوابير تاع الكماين هذوك على عشرات الكيلومترات. راك عارف الكاميو يضرب 3 ايام باش يلحق l'usine. هنا normalement هنا هما، صحيح، هنا تاع صحيح رجل الاعمال هنا علاش راح هو ي encombrer مخو، يروح يستثمر يخدم الارض؟ لا، يروح يعاون في l'aval، en aval، فهمتني؟ وفي اي اطار ثاني، كاين اطار اللي داروه جيراننا ونجحوا، les agropôles، اسمهم؟ المجمعات. لا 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 لا، الاقطاب الفلاحيه. بصح شوف، الاقطاب الفلاحيه مش كيما رانا نسمعوا، راهم يقولوا احنا يا اخي احنا رانا على حسب وزاره الفلاحه راه عندنا 100 قطب فلاحي، ماهوش هذاك يا اخي. هما علاش؟ 48. لا لا لا، اسمح لي، هما 100 قطب فلاحي، هما عندهم قطب فلاحي. كيفاش القطب فلاحي؟ قال par exemple la région تاع واد سوف عندها منتوج من الخضروات، البطاطا، هذاك قطب فلاحي. بصح القطب الفلاحي يعني بمنظور صناعي. بمنظور صناعي، شحال يخرج لنا؟ لكل شعبه. نعطيك un exemple باش نبسط لك الفكره. باختصار. في جيراننا في المغرب عندهم un agropole pour l'olivier، الزيتون. واش فيه؟ فيه معصره، اولا فيه مشتله، مشاتل، هذه en amont قبل، فيه معصره الزيتون، فيه un centre dégustation للتذوق. التذوق. فيه un laboratoire de contrôle qualité، فهمتني؟ فيه كلش هو خشن هي. يعني السلسله متوفره في صحيح، في كل شعبه. درك وهي قادر ديرها في مساحه قليله، يعني في 5 هكتارات قادر دير un agropole، ما تستلزمش يعني واضح. حاجه كبيره. ربما عندك اضافه سي.